شكرا جزيلا. سجلت اللقاء حق امس وحق اول تمس؟ امس لا، قبل امس. ايوه. اوكي. الان انتوا بتسجلوا لا؟ ايوه خلاص انت هوست يعني، خلاص بس كنا نبي نسجل. اوكي. بسم الله. في اثنين قاعدين برضو. انتظر شوية بس يجي الزملاء الباقيين. طيب نبدأ على بركة الله. احنا تكلمنا امس عن المالتي نوميال ريجريشن، وقلنا انه هو عبارة عن امتداد للوجيستيك ريجريشن، امتداد للوجيستيك ريجريشن. وقلنا انه هو عبارة عن لما يكون عندي y فيها more than two categories 1 2 3، بحيث انه الشرط الثاني انه ما في ترتيب لهذه الكاتيجوريز، ما نقدر نقول واحد افضل من اثنين واثنين افضل من ثلاثه، لا، تكون كلها في نفس المستوى. ويكون عندنا الفا بلس بيتا اي اكس اي اللي هي دول الاندبندنت فاريبلز. وقلنا انه ممكن يكونوا nominal, ordinal وسكيل داتا. وقلنا ايضا انه المالتينوميال ريجريشن هو زي ما قلنا تونا هو عباره امتداد لللوجيستيك ريجريشن، اللي هو وايضا في تكوينه هو امتداد، بحيث قلنا انه يكون عندي عده معادلات لوجيستيك ريجريشن في آن واحد. فقلنا احنا عندي ثلاثة خيارات، اذا انا اقدر اساوي كم لوجيستيك ريجريشن موديل. حساوي k-1 لوجيستيك ريجريشن موديل. حيصير عندي first model 1 and 2 و second model 3 and 2. فهو المالتينوميال ريجريشن هذا عبارة عن k-1 لوجيستيك ريجريشنز. كيف نساويها؟ نساوي نمسك كل اثنين ونربطهم مع بعض. هذا الرقم نسميه
base line category or reference category هو اللي حنربط فيه جميع الاختيارات للواي عشان يطلع عندي K-1 logistic regression. وقلنا هذا البيس لاين كاتيجوري مهم للباحث انه يعرف كيف يختاره. وقلنا في مجال الطب غالبا يختاروه هو الخيار اللي هو no effect اذا كان في side effects انت بتدرسه، فاختيارك للنو افكت هو غالبا يكون الريفرنس كاتيجوري، وايضا غالبا يكون الشخص not diagnosed is the baseline category، وغالبا يكون ايضا الشخص alive or not dead baseline category. يعني الشيء الطبيعي هو دائما يختار على انه البيس لاين كاتيجوري. وقلنا انه في حال انه الباحث ما اختار البيس لاين كاتيجوري بشكل جيد فحيصعب عليه تحليل النتائج اللوجيستيك ريجريشن في نهايه الامر. لذلك احنا قلنا من الاهميه اننا نعرف نختار البيس لاين هذا بشكل جيد. اوكي، هذا كل اللي قلناه امس، ووقفنا عند تحليل البيانات باستخدام الاس بي اس. للاسف الشديد Multinominal Logistic Regression في الاس بي اس شويه كده في تعقيدات حنشوفها مع بعض. ارسلت لكم بيانات على الجروب. للاسف الشديد زي العاده البيانات الطبيه شحيحه، ما عندي مصدر للبيانات الطبيه. بحثت كثير امس ما لقيت مصدر ملفات بيانات طبيه. حنشوف مع بعض بيانات تربويه وبيانات تجاريه او يعني تجاريه، وحنكون ان شاء الله بالمثل قادرين على تعميمها. اذا عندكم بيانات طبيه ممكن ندرسها مع بعض. خلينا مبدئيا نشوف مقطع فيديو يتكلم عن كيف نستخدم SPSS في تحليل المالتينوميال ريجريشن. هذا المقطع من جزئين حنشوفها مع بعض، وبعدين نبدأ نطبق البيانات اللي عندنا ونشوف كيف نقرأها مع بعض. هذا خطة اللقاء اليوم، وإن شاء الله الجزء الثاني من اللقاء حناخذ الجزء النظري من الموضوع الثالث أو الرابع عفوا، اللي هو يسموه Conditional Logistic Regression. مركزين في الدورة هذه على Logistic Regression. Conditional Logistic Regression هذا شيء آخر غير Logistic Regression وغير Multinomial Logistic Regression. في Conditional Logistic Regression حنشوفوا إيش هو وكيف يستخدم ومتى يستخدم، وحنشوفوا أيضا في how to do it using SPSS. السؤال قبل لا أنسى، اليوم خميس إن شاء الله حننهي اللقاء الثالث. اللقاء الرابع والأخير حيكون إن شاء الله، ما أعرف عن هذا السؤال، متى تبغوا اللقاء الرابع؟
هل تبغوا جمعة ولا سبت؟ لأنه ولا تبغوا أحد؟ أنا ما أعرف. أنا فهمت من الدكتور عبد الرحمن إنكم بعد الدورة هذا مطلوب إنكم تنزلوا مستشفيات، فما أعرف إذا حبيتوا ناخذ يوم السبت. زي ما انتم عارفين الجمعة شوية موقفها محرج. إذا تبغوا الجمعة بعد المساء فهذا ممكن، أو تبغوا يوم السبت الصباح، أو تبغوا الأحد الصباح، زي ما تبغوا. فنبغى نناقش الموضوع هذا قبل لا نبدأ. فإيش رأيكم في اليوم الأخير اللي هو الرابع؟ متى تبغوا؟ نتناقش دكتور بيننا في الجروب ونرسل لك إذا ممكن. طيب، على بركة الله. على بركة الله. طيب، خلينا نشوف المقطع حق SPSS. First question is, do you need this model? Well, this model is typically taught at the graduate level, so if you're an undergrad, then this may not be applicable to you, or you might not have to go as far as looking at this model. If you've collected data... تبغوا السبسكرايب هذا أو سبتايتلينج بالإنجليزي ولا أحول لكم هو عربي؟ لا مناسب بالإنجليزي دكتور، عادي مو مشكلة. لأنه بعض الأحيان الأكسنت يجي ما هو واضح، ف subtitling هذا helpful. From a survey, this model could well be useful. If you've come across the logic model, the binomial logic model, then this is pretty much similar. Recall that in the binomial logic or just a logic model, that your response variable has one of two outcomes, where those outcomes, there's no natural ordering, so they're nominal. One silly example I did of this, video I did of this was date. Does a person get to date another person? Yes or no? So that's what I mean. Multinomial logic is an extension to the binomial logic because now your response variable has more than two outcomes. I'm going to focus here on interpreting the coefficients because remember at the end of the day we are interested in using the model for prediction or interpreting the coefficients to link the explanatory variables, see what the explanatory variables have to say about the dependent variable, the response. We're going to focus on interpreting coefficients. So I'm not interested in a strategy to build a suitable model for the data. Okay, so what's the data look like? Here's an example taken from the SPSS example files, so you can follow it. So pretend I'm a marketing company. I have 3 products, cereal products, a breakfast bar and an oatmeal thing, and I want to kind of see what factors influence people's choices of which kind of bars they go for. So my response variable is here, be fast, and you've got cereal, breakfast bar, oatmeal. So here we've got 3 choices. So we suppose an individual can pick 1 of 3, but not more than 1, right? Okay, and then we've got some explanatory variables. Notice that they are all qualitative or categorical. They are not continuous. So my interpretation of coefficients in this case will be for qualitative explanatory variables. Okay, let's just show it's been coded. Look at this value label. So I press this, that should show us the codes used. Like that. Toggle back. All right. So I'm going to kind of look at how gender, see whether gender, it's got the interpretation of the coefficient and gender on the breakfast bar. So I'm going to ask the question, does your gender influence your choice of the
kind of breakfast choice you go for. Okay, so how do we do it? Okay, we know we can't fit a standard regression model because my response variable is not continuous, just said. Nor can I fit a normal logit model because it has more than 2 outcomes, 3 outcomes. Okay. Because that's an important point, let's just say this first person chooses cereal over breakfast when they're given a choice of cereal, breakfast, and oatmeal. The second person here, who is aged in this group 46 to 60, and it's a male person who's married, not active, goes for the breakfast bar. Okay, breakfast bar. And one more, let's do one more, fifth one. Oh, okay. Just happens to be also in the 46 to 60 group, also male, married, inactive as well, goes for the oatmeal. Okay, right. And notice, as I said there, note each person only goes for one choice. Can't pick more than one. You can't be kind of greedy and go for more than one. So we'll ask each person what is your preferred. What in the questionnaire be like? What would be your preferred choice? Oatmeal, breakfast bar, or cereal? Pick one only. That's what it says something like that on the survey. Okay, so we have to fit a multinomial. As the name suggests, multi means many, nomial like nominal. So these are nominal outcomes, they're not ordered. You can't say cereal is better than breakfast, you can't say oatmeal is better than the cereal, so, okay. Right, okay. Now, so let's do it. Without any bells and whistles, we'll just go analyze regression, and then we'll look for multinomial logistic. Click. A window pops up, and I'll just reset it because I ran this through earlier. So we're faced with something like this. Dependent box, that is my choice, my response variable. So that's going to be the label BFAST, breakfast. Take that over there. Now factors here, any kind of qualitative things, whereas covariates, they're kind of continuous things, right? Continuous X's, these are categorical X's. We're just going to have gender. لاحظتوا هنا المقدمة اللي قدمها للموضوع المالتي نوميال، زي لما احنا قلنا انه اهم شيء عندنا dependent variable هنا it's nominal data. لاحظ انه cereal, breakfast bar واوتميل، ما تقدر هنا ما تقدر ترتبهم تقول مين هو افضل من الثاني. هي خيارات لا يوجد بيناتهم فرصه للتفضيل، وهو يبغى يشوف ايش علاقه الجندر بالاختيار. ايش علاقه الجنس؟ اخذ واحد فيريبل وهو قال لنا هنا ان الفاكتورز تكون بياناته رتبيه او ordinal data او nominal data، نحطها في الفاكتور. والكوفيريات قاعد نحط فيها المتغيرات continuous، بس عندنا هنا الداتا ما فيها continuous. لكن لو وجد لو العمر هذا كتب بطريقه سنوات ما هي زي كذا رتبيه، كان حطينا العمر هنا. اوكي، فهذا المقصود بال لحد الان يعني ما في شيء جديد اشار اليه. نكمل ونشوف كيف يساوي. Right, that's it. And we're not looking at anything else. We'll just press OK. As usual, with SPSS, you get all of stuff done. We're interested solely on this. Where is it? The bottom. There you go. Let's look at it. Notice the box consists of, within it of two subtable. طبعا هو هنا نقص كثير من الاشياء. احنا قبل هو طبعا هنا قال انا حريص جدا على الكوفيشنتس اللي هي هو ما عنده رغبه في
prediction، لما عنده قراءة الكوفيشنتس مع الكوفيشنتس ما أعرف إيش يترجمها. فهو الآن بده يشوف كيف نقرأها. لاحظوا هذا عبارة عن البريكفاست بار والأوتم بار، عفوا الأوتم تايم. فين لاحظوا فين الثالث راح؟ احنا عندنا 3 أنواع من البريكفاست، عندنا السيريال وعندنا البريكفاست بار وعندنا الأوت ميل. طيب أنا عندي هنا بس 2، عندي البريكفاست بار والأوت ميل. فين الثالث راح؟ الثالث هو اختاره SPSS، اختار السيريال على أنه هو البيس كاتيجوري، الريفرنس كاتيجوري هو الأساس. وكأنه الأسرة في أمريكا غالباً أو طبيعياً تفطر سيريال، في بعض الأحيان تروح للبريكفاست بار أو الأوت ميل. وضحت؟ وهذا اللي احنا بنقول دائماً المالتي نومينال ريجريشن يعمل لوجيستيك ريجريشن أكثر من مرة. كم مرة يعملها؟ هناك عندنا 3 خيارات، حيعملها 3 ناقص 1، أصبح عندي مرتين حيساوي لي لوجيستيك ريجريشن، مرة مع البار بريكفاست بار ومرة مع الأوت ميل تايم. والسيريال أخذوا كريفرنس. هذه اللي أنا أحب أركز عليها. إذا المالتي نومينال ريجريشن يعمل لنا اللوجيستيك ريجريشن أكثر من مرة. كم عدد المرات؟ K-1. فهناك 3، فحيصير لي مرتين يعمل لي لوجيستيك ريجريشن. خلينا نشوف شو اسمه ده، نكمل كيف يقرأها. وقال لنا أنا حريص على قراءتها، فعلى طول جاء إلى هذه النقطة وحيقراها معنا. يلا نكمل. What goes down here is the choice. Now notice that one choice is missing. Remember we had cereal, breakfast bar, and oatmeal. Cereal has been left out. Why? Well, the idea is that we're going to compare all these other choices relative to cereal. So if you think about dummy variables, when you did dummy variables, remember that if you have K categories, so in K categories, you set up K-1 dummies. So here you've got a choice of 3, you set up 2 dummies, something like that. And likewise, for the explanatory variables, so we'll look at each of these boxes. Each of these boxes will be comparing that choice to being left out cereal. So this here box will be saying, comparing people's choice of breakfast bar relative to cereal. And this one will be oatmeal relative to cereal. Okay, let's just take the first one for now. What we see inside here is we've got gender 0, gender 1. So let's go back to we need to know what is what here. So we click on this tab. Right, so we can see that male is 0, right? And female is 1. That's how it's coded. Go back to the output. Male, better to write this down because we start to forget, right? So male is 0, right? Male is 0. Male is 0. Okay, now, because gender has 2 categories, so K is 2, we leave out 1 as reference category. So that's why you see that here, gender equals 0, that has a number, that's a coefficient, but gender 1, that is set to 0, and then you've got a script B, which tells you that it's trying to set to 0 because it's redundant. In other words, it's basically it's set the gender 1, which is female here, to set it as the reference category. All right.
So gender, just to recap, gender is a categorical variable. Has 2 categories. Because of that, we set up just one dummy variable because of the rule, dummy rule. If you have k categories, you set up k minus 1 dummies. هنا بالمثل لما عندنا الاندبندنت فاريبل nominal or multinominal value يحط one group of them is a reference group. غالبا SPSS هو هذا ما حط هو ما عرف اي شيء. واضح انه الان هو اللي قدامنا ما عرف اي شيء على انه ريفرنس. الاس بي اس اس باي ديفولت اخذ السيريال ريفرنس. الاس بي اس اس باي ديفولت ياخذ اعلى تكرار بالنسبه للاختيارات هذه للواي، اعلى تكرار ياخذوا ريفرنس. وبالنسبه للجندر دائما ياخذ كود 1 as a reference. فعشان كده الجندر 1 حط له 0 هنا هو الريفرنس. فاحنا نقارن الميل بالفيميل لانه هو احنا ما عرفنا، قلنا له الكمبيوتر هو حسب هذا ما عرف له، قال له ابغاك تقارن ايش مين لمين. فهو باي ديفولت يقارن الصفر بالواحد، يقارن الصفر بالواحد ايا كان الصفر وايا كان الواحد، كان ميل ولا فيميل فهو دائما يقارن الصفر بالواحد. فهذا عشان كده هو بيقول لنا الجندر ترى واحد ما له قيمه هنا لانه هو الاساس في المقارنه، زي لما السيريال حذف لانه هو الاساس في المقارنه. فنقول مثلا الناس تفضل البريكفاست بار على السيريال، فالسيريال هو الاساس، والناس تفضل الاوت ميل على السيريال. فالسيريال هو زي ما يقولوا الريفرنس كاتيجوري اللي هو نقارن فيه. وهنا بالمثل نقول هذا ميل وهذا فيميل، فهو الفيميل هنا حط له 0 فعشان نقول ميل يفضلوا هذا على الفيميل، فاصبح الفيميل هو الريفرنس هنا لانه هو كده انت ممكن تغيرها وتقول له لا انا ابغاك تقارني الفيميل بالميل، تقول له حط لي الميل هو الريفرنس. لكن احنا عشان ما حطينا ما عرفنا فهو باي ديفولت يعرف الجروبس نمبر 1 as a reference، نمبر 0 هو اللي يقارنه ايا كان 0 سواء كان 0 ميل ولا فيميل انت حسب ما عرفتها فهو ممكن يتعامل معها. نكمل. So this coefficient tells us then we'll compare males to females and tell us something about how likely male is compared to female to go for this option, the breakfast bar, relative to cereal. The interpretation is a bit like the binomial logic, so let's just recap that here. So if this coefficient on gender is, we need to consider 3 cases: bigger than 0, equal to 0, or less than 0. If it is bigger than 0, it would mean that males compared to females are more likely to go for the breakfast bar rather than cereal. If it is equal to 0, then males and females are equally likely to go for the breakfast bar relative to the cereal. And if it was less than 0, males compared to females are less likely to go for the breakfast bar relative to cereal. Okay, and instead of looking at a b, we can look at the exponential of the b, which gives us the odds ratio. I think it's a good idea to write this down. Let me try and write this down. Let me lay it out. Okay, so we've got here, I'm saying we've got the gender coefficient. Let's just call it b, so I don't have to write it down again and again.
and then we've got the odds ratio, which is given, it's a categorical variable here, as e to the coefficient value b, right? And we've said there are 3 cases, so no, result, let's say conclusion. Right, it can be bigger than 0, it can be equal to 0, it can be less than 0. But if it's bigger than 0, if you take e to a number bigger than 0, that's going to be bigger than 1. If b is 0, e to the 0 is 1. You can try this on the calculator. And if b is less than 0, if you put that into here, e to the negative number is going to be less than 1, but positive. Okay. The conclusion here then is to say that males compared to females are more likely to go for the breakfast bar than cereal. Likewise here, males, females are equally likely to go for the breakfast bar, blah, blah, blah. So let's go for breakfast bar and cereal. And here it's going to be males compared to females, less likely to go for the breakfast bar and cereal. Okay, right. So let's see what we've got here in this output. لاحظوا هنا حط لنا ارجع نكرر الريفرنس جروبس، حط لنا 2 الفيميل. لاحظوا بيقارن دائما الميل في الفيميل. ليه؟ لانه قلنا SPSS باي ديفولت يحط جندر ايكوال 1 از ريفرنس جروب، وحط لنا السيريال ريفرنس للانواع الاخرى من الفطور. ليه؟ لانه احنا اعتبرنا انه السيريال هو الريفرنس كاتيجوري للجروب للوايز. فهذه قراءه الكوفيشنت. هو يقول لك انا حريص على قراءه الكوفيشنت، انا ما حريص على البريدكشن. هذا هو القراءه. اذا كان الكوفيشنت اكبر من الصفر او يساوي الصفر او اقل من الصفر، الاكسبوننشال الاودز ريشيو اكسبوننشال يكون اكبر من الواحد، يساوي 1 واقل من الواحد او اكبر من الواحد. فهذه معناها. نتابع الحين بده يطبق هذه القاعده على المخرجات اللي حصلنا عليها. What we have got here is we've got coefficient of negative. All right, so let's first of all get the direction right. So negative, that tells us, if we go back here, negative. It's negative, it tells us that males compared to females are less likely to go for the breakfast bar and cereal. Simple as that. Okay, how about if you wanted to say something more precise? Well, in that case, you can report the odds ratio. 0.864. Okay, that tells us, let's write this odds ratio, 0.864. Odds ratio, that's going to be odds for the male group divided by odds for the female group is equal to 0.864. Okay. Now, if this figure, going back to this here, is equal to 1, you can see that odds for male is the same as odds for females going for the breakfast bar compared to the cereal. Since this is less than 1, you just do multiply both sides, take the sky, multiply both sides by odds for female. We're going to get odds male equals 0.864 odds female. Okay. And this tells us that the odds for males is approximately 14% lower than the odds for females to take breakfast bar and cereal. Okay.
that last point there, you might just want to kind of think why that is, that this may not be important to you, precise nature, as long as you get the direction right, which is. شفت لاحظتوا كيف قرأها إنه يعني زي ما قلنا هذا هو الريفرنس، الفيميل هم الريفرنس دائما، لأنه هذا اللي احنا حطيناه. فبيقول لك odds of male it's about أقل من 1%، it's about 86 of odds female to take the breakfast bar relative to the cereal choice of breakfast. يعني هذا هو يعني زي هذا اللي هو male compared to female is less likely. شوف لاحظوا الميل less likely أقل من 1 من الفيميل إنهم يأخذوا البريكفاست بار. يعني النساء هنا حسب هذا عندهم احتمالية إنهم يختاروا البريكفاست بار على السيريال. الرجال لا، احتمالية إنهم يأخذوا السيريال أعلى من البريكفاست بار. هذه معناها. Which is more likely to happen. Just want to point out the interpretation here is for my explanatory variable, which is categorical. Okay, so let's just pause a bit so that let that sink in before we move on. نجي للبارت الثاني. Let's suppose that you're writing a really important email to a colleague. Okay, there are going to be 2 other things I'm going to do here, related things. First thing, you might ask me, well look, I don't want to compare the breakfast, how likely someone is going to go for the breakfast bar relative to the cereal bar. I want to kind of compare the breakfast bar to oatmeal. How likely is someone to go for the breakfast bar compared to the oatmeal? Well, the simplest way to do this, well, involving no calculation, is to rerun it, but set the reference category for oatmeal. So I will compare breakfast bar to oatmeal. So I don't want the thing left out as cereal. So SPSS that by rerunning it. الآن يبغى يختار oatmeal as الاوتميل ويختاروا بدل السيريال. شوفي كيف بدهم يساووا. احنا هناك قلنا باي ديفولت خلى السيريال هو الريفرنس كاتيجوري. الان نبغى نخلي الاوتميل هو الريفرنس كاتيجوري، فحنقارن البريكفاست بار مقارنه بالاوتميل ما هو بالسيريال. لاحظوا الان هو كيف حيساوي. So analyze regression, multinominal logistic. Okay, look, notice here, look, reference category, we can choose which one it is. So at the moment, it's set by default to the last category. We want custom. And what we want to do is we want to set oatmeal to the reference. How do we do that? Well, first of all, we've got to get code for it. So let's go back to the data and just toggle. Right, so oatmeal, there's oatmeal on the 3rd line. All right, let's just see what number comes up when I press this. 2. Okay, oatmeal is coded 2. So we go, doesn't matter which window we put in. We go analyze, regression, multinominal logistic. This time I'm going to click on the reference category. And we're going to take custom, and we want 2 because we want oatmeal to set this reference. شفت لاحظتوا هنا هو حط يبغى الريفرنس هنا الاوتميل بدل السيريال.
لاحظوا باي ديفولت ياخذ last category. ايش هو اللاست كاتيجوري؟ اذا كان يعني عندنا 3 كاتيجوريز 1 2 and 3. فاللاست كاتيجوري اللي هو رقم 3 فحطه هو باي ديفولت يصير هو الريفرنس كاتيجوري. لكن اذا حبيت انت تحدده فتقول له كاستم وحط قيمه الكاتيجوري اللي انت تبغى تتعامل معه. Now, before I press OK, you're just going to kind of guess what's going to happen to the boxes here. Well, are we going to retain breakfast bar? Yes. Are we going to retain oatmeal? No. Instead, that oatmeal should be replaced by cereal. Let's just see that happen. Yep, there you go. شوف Breakfast bar. غاب عننا الاوتميل وجاء بداله السيريال، لانه الاوتميل خليناه هو ايش؟ الريفرنس كاتيجوري. And cereal. So if I want to compare breakfast bar now to oatmeal, look for gender, that's a negative number. So that tells us that male compared to female is less likely to go for the breakfast bar than the oatmeal. Yeah. I emphasize again in this video. نفس الشيء طلعت النتيجة طلعت نفس الشيء، إنه males is less likely to go to the breakfast bar to oatmeal. odds ratio قريبة، هذاك 0.86 هذا 0.82 قريبة جدا. فطلعت النتائج هو حريص على انه يقارن البريكفاست بار with الاوتميل وشوف طبقا للجندر مين اللي هو حيكون اكثر احتمالية انه يروح لهذا النوع من الفطور عن النوع الاخر من الفطور. اوكي. Efficiency, I am not focusing on any of the test statistics. I'm not looking at significance. I'm not looking to see if the model is any good. I'm just assuming that this. هو لاحظ هنا قال عبارة مهمة. هنا لاحظوا السيجنيفيكنس هذا هو ما خلى باله فيه. هذا not significant. هنا significant هذا not significant. هو قال أنا ماني حريص على الموديل. أنا ما أبغى أوجد موديل. أنا أبغى أوجد الاحتمالية. احتمالية إنه الاختيار طبقا للجنس. ايش الاحتماليه؟ هل انا ابغى اتنبأ؟ هو يقول لك انا هنا ماني حريص، لانه اذا ابغى اتنبأ فهذا غير significant، هذا غير قادر على التنبؤ، لانه ما نجح في الاختبار. فالموديل ما هوش جود للتنبؤ. لكن هو يقول لك انا ماني حريص، انا حريص فقط على اني اقرا احتماليه الاختيار البريكفاست بار مقارنة بالأوتميل طبقاً للجنس. فاتضح عنده إنه males less likely to choose breakfast bar relative to the oatmeal. إيش النسبة احتمالية؟ هذه نسبة الاحتمالية 81% أو 82%. أقل احتمالية 82%. Okay. Model is the best fit. Okay, now I just want to say that this odds here, 0.819, I could have got this same result from the first regression. So I didn't have to run a second regression. I could have just got it from the first regression. But then you have to do a bit of math. You have to write some numbers down. And I think that's not where we need to be. So we just want to kind of get the values out, but just know that if, say you're in an exam, you're given this, you want to compare cereal bar over breakfast bar to cereal bar, to calculate the odds, you can actually do that. You don't need to rerun this thing, right? Okay, that's the first thing. That's the first extension. The second one is, let me put this question to you. This result that I've got to get the odds ratio,
did I have to kind of run a multinomial logistic regression? Could I have got the same result just running crosstabs? Because if you think about it, I've got two categorical variables. Choice of breakfast, which has got 3 things, 3 groups. الآن هو مش بيقول إذا كان أنا بدي حريص فقط على هذه النسبة، ماني حريص على الموديل، فأنا ممكن أسويها by cross tab tabulation. ما يحتاج إني أسوي multinomial regression عشان أنا بس أوجد هذه القيمة. فالآن بدي أقول لك إذا كان أنت ما أنت حريص على الموديل، فأنت ما تحتاج تسوي هذه الحركة، ممكن توجدها من خلال cross tabs. خلينا نشوف كيف بدي أسويها. Cereal, breakfast bar, oatmeal, and then I've got gender. So isn't this the same as doing a test of association? Because once you've got the test of association, you've got the table. You can calculate the odds ratio that way as well, can't you? The answer is yes. So why don't we do that now, just to show you that I can get the same result. What I want to show you is, what do I want to show you? I want to show you that I can get the same odds ratio that we calculated here for males or females for going for the breakfast bar and the cereal using crosstabs. Okay, let's do that. I'm going to run crosstabs now. So let's analyze descriptives, crosstabs. Oh, by the way, before I run it, I want to say to you, it doesn't mean that you can just, if you want to do multinomial, that you can just do crosstabs. And I'll tell you why once I've done this. So you see why that multinomial is needed. You can't just do crosstabs instead of multinomial whenever you need to do multinomial. Okay. I just want to get these numbers, because probably you can't see it that well, because one thing I don't like about SPSS, this table here, you can't really enlarge it easily and still make it look nice. Let me just write down the figures here. I want to bear in mind this 0.864. So let me just, while I copy the numbers out, you just kind of think about what we're doing here. So I've got the crosstabs table, gives me male and female, and I've got choice of breakfast bar, type of bar, I've got oats, I've got cereal, and then I've got the numbers coming in. So let's have a look at 1.4 then. 127, 1.5, 1.5, 65, 174. And then let's calculate the totals. Number of males. Those switch figures up. 4, 2, 4. Add those numbers up. 6. This is the crosstab. This is the crosstabs table. So it's saying 104 men who took breakfast bar. Okay, and say here 155 ladies took oatmeal. I'm going to calculate the odds for breakfast bar over cereal bar. Okay, for men. Remember the formula. So how it works is like this. Let's see. Notations. Let's make. Let's change color. Let's go odds n for men. Now that is equal to probability that they go for the breakfast bar. So breakfast bar divided by probability here that they go for cereal. So we've got to calculate probability that goes for the breakfast bar, 104 out of 424 go for that. So 104 divided by 424, that's the top line. For cereal, or proportion,
them. Well, 165 out of 424, so 165, 4, and call that using fractions, the word fractions here. That divide the same as turning it upside down, so you've got 424.65. Just with that. So you've got 1 over 4 divided by 165, and that's for odds and for breakfast bar over cereals. Do the same for females. So P breakfast bar over PC. Okay, ladies, breakfast bar 127 over 4, 5, 6. Cereal 174 over 4, 5, 6. Again, just little fractions. Second one to divide, then being divided upside down. We've got 127, 174. Say that. N. Now, let's go over here. The odds ratio here for better ladies, it's going to be that M divided by that F. So it's 104 divided by 165, and divided by this thing here, which same as turn it upside down, do times 127. Okay, now put that into your calculator. Okay, I've just done it with my calculator. I get the number 0.86. Okay, let's just go here. That's enough. Okay, that's the odds ratio. 0.8636. Let's go back up here. Oh look, 0.86. Well, 4, it's 3 decimal places. So the crosstabs is giving you the same result as running the multinomial regression. Wow. So does that mean that whenever we need multinomial logistic, that we can just run the crosstabs instead? Answer is no, no. Here it's fine, and the reason is because لاحظتوا الإجابة على السؤال رغم أنه طلعت النتائج زي بعض. يقول هل إن بدل ما أبدأ وأساوي multinomial regression أقوم أروح أسوي بدلها cross tabs? The answer is no. رغم أن النتائج طلعت سوا لا تسوي no. قال دحين الريزن، شو الريزن ايش يقول؟ in this model, in this example, you see my explanatory variables are categorical. Remember, crosstabs is a tool that can be used when my variables are categorical. So here I've got 2 categorical variables. The y is categorical, chose breakfast, and so is my explanatory variable. But the multinomial can also, we can have, in the x's, we can have continuous things. For instance, here, they group the data age category, but if they had the actual age of the person, so this is continuous, then we could have put that in our model as well as an explanatory variable, as a predictor. Whereas you know that this is continuous, you can't put that in, crosstabs couldn't handle that. So, to recap. إذا الإجابة يقول لا. ليش؟ يقول لأنه multinomial ميزته إنه يتعامل مع البيانات بمختلف أنواعها nominal, ordinal و continuous data. إذا كانت بسيطة بالشكل هذا اللي إحنا شفناه nominal مع nominal فممكن نسوي الكروس تابس. لكن لو كان يقول الage عندنا مختلف وأصبح continuous multinomial ممكن يجيب لنا النسبة هذه، لكن الكروس تابس ما حيجيب لنا النسبة هذه لأنه حتطلع عندنا الجداول ما حتطلع عندنا بشكل مفيد. A multinomial logistic model, is when your response variable contains more than 2 categories,
in fact, if it's two categories, it would just collapse down. It would be just the same as the binary logic model. So it only differs from the logic model if the response variable has more than two outcomes, okay, and if we think of them as choices, an individual going for one of those choices could depend on a set of explanatory variables, and those explanatory variables could be categorical, it could be continuous, or it could be a mix of them. And with this model, we can talk about, through the coefficients, we can talk about how the x's are related to the choices. We could actually also use the model to obtain probabilities of here an individual going for a certain choice. So when are you going to likely to kind of encounter such possibility of using such a model is like when you've got the survey data from the questionnaire and something that you're interested in is categorical with more than two outcomes, and those outcomes, that variable is nominal. It's on a nominal scale, so order doesn't matter. If the order does matter, then you would run an ordinal, it's just ordinal regression, logistic regression. Okay, so you can have a go of your own data set, or this data set, which is an SPSS. It's called serial.sav. Okay, good luck. هذا المقطع ببساطة وكيف نتعامل مع Multinominal Regression using SPSS. هذا زي ما يقولوا شيء بسيط جدا منه. حنشوف إن شاء الله حناخد بريك، هنرجع إن شاء الله الساعة 10:30. You guys have something and come back at 10:30 إن شاء الله، وحنشتغل مع بعض SPSS بطريقة مختلفة. في أي سؤال قبل لا تروحوا؟ الله يجزاك خير، شكرا. أهلا وسهلا. Hello, are you there? موجودين دكتور. طيب طيب إذا إحنا الآن شفنا مقطع how to do SPSS أو عفوا how to do multinomial regression using SPSS. نبغى نشوف مع بعض الداتا حقتنا ونبغى نشوف how to do it step by step. طيب احنا عندنا ايش الداتا اللي عندنا؟ هناخذ الداتا الاسهل بعدين نروح للداتا الاصعب شويه. في عندنا داتا اسمها mlogit، شفتوها؟ فيها 5 variable ولها حوالي 200 طالب. ايوه. وهذه حنبدأ مع بعض فيها، هنشتغل عليها. هذه عبارة عن ايش؟ هذه 200 طالب
فيها 3 متغيرات. الجنس اسمه فيميل. معلش دكتور السكرين لسه على الباوربوينت. صح. ايوه هذه هي الداتا. عندنا الاي دي طبعا، وعندنا هذا الجندر بس هو مسميها فيميل. هي عباره عن جندر 01. هذا هو ميل فيميل. وعندنا الايس كريم فليفر. في عندنا ايس كريم with chocolate، وايس كريم with vanilla، وايس كريم with strawberry. 3 انواع من الايس كريم. وعندنا سكور للاختبار في الفيديو جيم للطلاب هذول، واختبار سكور لاختبار في البازل. اذا هذه الداتا اللي عندنا. هذه زي ما انتم عارفين nominal data continuous. هو بده يشوف هل في علاقه ما بين السكور حق الاختبار. هو سوى هذه اختبارات في الفيديو جيم واختبار في البازل والجندر، هذول الثلاثه هل لهم علاقه في اختيارهم لنوع الايس كريم؟ هل حيختار الشوكولات ولا فانيلا ولا ستروبري؟ هذا السؤال حقه. اذا احنا كانه عندنا حيصير عندنا الشكل التالي. حيصير عندي y equal alpha plus beta 1 x1 plus beta 2 x2 plus beta 3 x3. ايش الواي هنا؟ الواي حقتنا هي ايش؟ الايس كريم. عندنا 3 خيارات، عندنا 1 2 3. عندنا شوكولات. معلش دكتور الشاشة مرة ثانية على الاس بي اس اس. والله سوري يعني لازلت. لا اتس اوكي. عندنا الايس كريم عصر هذه الواي هي الايس كريم. عندنا 1 شوكولات، 2 فانيلا، 3 اللي هي ايش؟ ستروبري. وهذا جندر، وهنا جيم، وهنا بازل. فنبغى نسوي هذا الموديل. نبغى نسوي هذا الموديل. اوكي، هذه الداتا مره اخرى نبغى نشوف. طبعا زي ما انتم عارفين، زي ما قلنا دائما احنا ناخذ الريفرنس جروب او كاتيجوري هو الطبيعي. الطبيعي غالبا السكريم الطبيعي ايش هو؟ الفانيلا. الشوكولات والستروبري هذه يعتبر ايش؟ الجديد. غالبا يحبوا الناس اللي هو زي كانه الحليب، الفانيلا هو الستاندرد الفانيلا. فاحنا بنقارن الشوكولات relative to vanilla، strawberry relative to vanilla. هذا اللي انا اتوقعه. غالبا الناس تبغى تشوف مين اكثر شراء مقارنه بمين؟ مقارنه بالفانيلا، على اعتبار انه الفانيلا هو اساس الايس كريم. وهنا نبغى نشوف مين مقارنه بمين الجروب. هل نحط الميل والفيميل؟ يقول ال SPSS ياخذ number 1 as
reference group. ايش هو النمبر 1 هنا بالنسبه له؟ بالنسبه له هنا النمبر 1 is the female. راح يقارن الميل مع الفيميل. هذه يعني في البدايه احنا نعرف الداتا حقتنا. اذا نبغى نشوف الايس كريم، اختيار الطالب للايس كريم اعتمادا على جنسه وعلى درجته في الجروب في الجيم وفي البازل. اوكي، هذه طبعا الاي دي ما لنا شغل فيه. هذه الداتا نبغى نساوي. طبعا عندنا هنا 3 يصير multinomial logistic regression. فمع بعض analyze regression ونجي multinomial regression. سو كليك. ايش الديبندنت فاريبل؟ الديبندنت فاريبل حقنا الايس كريم نحطه هنا. احنا قلنا الفاكتور والفرق بين الفاكتور والكوفيريت هنا البيانات الاسميه والرتبيه nominal ordinal data نحطها هنا، الكونتينوس داتا نحطهم هنا، فالجندر نحطه هنا، السكورز نحطه هنا. اوكي، احنا الريفرنس حقنا قلنا في الايس كريم حناخذ الفانيلا. الفانيلا كم ايش هي الفانيلا؟ الفانيلا رقم 2، اختيارها رقم 2. اذا نحط الفانيلا هو باي ديفولت حياخذ لي اللاست كاتيجوري اللي هو رقم 3، لكن احنا نقول له لا خذ لي رقم 2 هو الريفرنس جروب حقي. الريفرنس جروب او كاتيجوري رقم 2 فانيلا. تيجي واحد يقول لي ليش انت اخترت الفانيلا؟ اقول له انا لانه المنطق هي عباره عن منطق وتبرير، قد لا يعجبك وانت تحط من عندك، انت حر. او زي ما قلت لكم غالبا الريفرنس كاتيجوري يكون موجود في الليترشر ريفيو، فانت تتبع الليترشر ريفيو. في مجال الطب زي ما قلت لكم، مجال الطب no side effect is always the reference category. الانسان عايش مو ميت is always category reference category. يعني تختار انه ما عنده side effect، وانه الانسان اذا في خيارات عايش مريض تحط هو في الاصل عايش، هذا reference category. الاختيار الطبيعي في المجتمع تاخذه على انه هو الريفرنس كاتيجوري. اوكي، سير كونتينيو. هذا اللي حنساويه. نيجي نشوف statistics. ايش نبغى؟ نبغى الجودنس اوف فيت اللي هو اذا كنا نبغى احنا نبغى ندير بريدكشن، فنبغى نشوف الموديل حقنا هل هو جيد ولا مو جيد. فنحتاج الجودنس اوف فيت هو اللي حيقرر لنا نوع الموديل هل هو جيد ولا مو جيد. اوكي، options descriptive statistics ما نحتاج. نسوي continue واقول له اوكي. لاحظوا هنا ادانا warning. يعني قال انه عندي بيانات خاليه، وهذه لما يقول لك في عندك بيانات خاليه يعني انت عندك مشكله في الموديل. وغالبا هذه في السكورز حيبان. لاحظ هنا هذا الكيس سمري. دكتور الشاشه اللي طلع عندنا شاشه الفاريبل فيو.
احنا هذا الاوتبوت حقنا، هذا الورك اللي بقول عليه يقول في عندنا حوالي 59% سيلز with zero frequency، وهذا عدد كبير، يعني اشكال من 50% من البيانات عندنا ليس لها، ما في بيانات. هذا شيء مزعج. في لحظة شوكليت هنا كم نفر اختار الشوكليت من ال 247 والفانيلا 95، لذلك احنا نقول الفانيلا هي الاساس لانه غالبا هي اكثر شيء تختار، والستروبري 58. كم ميل عندي؟ عندي 91 ميل. كم في ميل؟ 109 ميل. هذول 200 شخص. الميسنج فاليو 0 كده كده كده. descriptive statistics يعني بيانات بسيطة. نرجع لي اللي سوى لنا هو في الكورس في اليوم. ستروبري هذا الشوكليت، هذا البارامترز استيميشنز. شوكليت، شوف عندنا شوكليت وستروبري، والفانيلا هذه اللي خليناها احنا اهو هنا. الفانيلا هي الريفرنس كاتيجوري، احنا اخترناها قلنا خلي الفانيلا هي فاحنا حنقارن الشوكليت relative to vanilla وستروبري relative to vanilla، يعني مقارنة الشوكليت بالفانيلا. هنا based on the score سكور تيست حقنا. هنا زي ما هنا زيرو كان بالنسبه لنا هو ايش؟ الميل، وال1 هو الفيميل. زيرو و1، زيرو ميل وهذا فيميل، فاحنا حنقارن. لاحظوا هذا خلاه الريفرنس عشان كده اداله زيرو، فاحنا دائما حنقارن الرجال مقارنه بالنساء. فهنا نقول جندر ميلز مقارنه في الفيميلز، هذه النسبه اختيار الشوكليت، يعني النساء اعلى نسبه من الرجال لانه بالماينس، عشان كده نسبناها للنساء بنسبه 81%. انه النساء حيختاروا شوكليت اوفر ستروبري، عفوا اوفر فانيلا. وبالنسبه للستروبري لا، بالعكس، الرجال يختاروا الستروبري اعلى من النساء بنسبه 3%. ليش؟ لانه الميل هنا بالموجب وهنا بالسالب، فهنا الزياده تنسب للنساء وهذه الزياده تنسب للرجال لانه بالبوزيتيف. فهذه قراءات القيمه هنا الطالب هنا حسب الجنس، هنا الطالب حسب السكور. هنشوف كيف قرأ السكورز هذه. طيب شوفوا هنا هذه الجدول اللي تونا اخذناه. شوفوا كيف هنا قرأ الفيديو هذا اللي هو -0.24. ماذا تعني؟ هذه درجة الطالب في الاختبار حق الفيديو. كم كيف نقرأها؟ قرأها هنا هو
شوف لاحظوا هنا هذا الفيديو chocolate relative to vanilla. هذا هو chocolate relative to vanilla. وهنا الفيديو اللي هو -0.224. هذه هي. كيف هذا هو هذا الفيديو. كيف قرأها؟ ايش يقول لك؟ if the subject were increased his score by 1 point، يعني الطالب إذا زادت درجته في الاختبار، هنا ما في عندنا ميل اند فيميل، هنا الطالب الدرجة حقته في الاختبار إذا زادت 1 درجة في الاختبار إيش حيساوي؟ حيصير by 1 point the multi-log reference checklist to the vanilla would be expected to decrease. احتمالية إنه الطالب هذا يختار الشوكولات على الفانيلا حتنخفض by كم؟ by 0.24 يونت. ليش؟ لأنه النتيجة حقتنا بالماينس. إذا أي زيادة درجة في السكور هذا نسبة إنه يختار شوكولات اوفر فانيلا حتقل بنسبة كم درجة؟ 0.024. وهنا بالمثل أي درجة تزيد في البازل بالنسبة للطالب بصرف النظر عنه ميل أو فيميل، أي درجة تزيد احتمالية إنه يختار شوكولات اوفر فانيلا تقل بنسبة 0.039. هذه اللي احنا كيف نقرأها. هنا زي ما قلنا الميل would have طبعا هنا حاطه فيميل. الفيميل طبعا هو كجندر، هو كاتبها فيميل لكن هي في الحقيقه الجندر. الميل هنا مقارنه بالفيميل تزيد على شوكولات بنسبه، احنا كم طلعت عندنا؟ ليش النتيجه مختلفه هنا؟ هو طلعت عندي هنا بالموجب. احنا طلعت عندنا هنا في ميل ايش يقول لك؟ المالتي لوج هنا هذا هو the multi-log female compared to male for chocolate relative to vanilla given the other variable hold the multi-log female is this one unit higher to perform chocolate vanilla all predictor in the model. يعني الميل relative to the female عندهم 0.80 أعلى من الميل. ليش؟ لأنه هنا بالموجب، فالفيميل أعلى من الميل بالنسبة بهذه النسبة في اختيارهم الشوكولات على. وهنا نفس الشيء اللي تتذكروا اللي اخترناه في اللي شفناه في النتيجة حقتنا، بس كانت النتيجة هنا النتيجة حقتنا سالب، فقلنا الميل للنتيجة سالب، فقلنا الميل احتمالية إنهم يختاروا شوكولات أوفر فانيلا أقل من الفيميل، أو ممكن نقول الفيميل أعلى من الميل بنسبة 0.817. أوكي؟ فهذا هذا القراءة للجدول هذا. هذا القراءة للجدول. إحنا حنمشي مع المخرجات هذه ستيب باي ستيب عشان نتعلمها. طبعا زي ما انتم شايفين هنا نفس البيانات اللي طلعت عندنا 7 أشخاص هنا 7 أشخاص و
والميسنج زيرو، نفس البيانات اللي طلعت عندنا. لاحظ هنا سودو ار سكوير والموديل فيتنج ايكويشنز وهذه الكروس تابيليشن. انا ابغى اركز على الموديل فيتنج انفورميشن. هذا الفاينل وهذا بس الانترسبت. the chi-square هذا chi-square حقت الموديل. نبغى نشوف هل هذا تلاحظ القيمه حقته significant، يعني الموديل اللي احنا كتبناه اللي هو الشوكولات الايس كريم اللي هي تتذكروها، هذا الموديل، هذا الموديل حقنا. هذا الموديل نبغى نشوفه هل هو صحيح جيد ولا مو جيد، اللي هو يسموه الفت حق الموديل هذا. فكيف نشوفه انه جيد ولا مو جيد؟ نشوفه في التيبل هذا. هذا التيبل، هذا الفاينل حقه، وهذا بي فاليو اللي هو ام. نقرا ام، هذا هو البي فاليو. The probability of getting LR test statistic being extreme كده the p value compared to the specific one اللي هو our 0.01 which is 0.01 would lead us to conclude that at least one regression coefficient in the model is not equal to 0. بمعنى انه ايش ماذا يعني هذا الكلام؟ يعني انه واحد منهم من هذول على الاقل ما يساوي صفر، يعني لازم يكون موجود. عندنا 3 independent variable، هو يقول واحد منهم على الاقل ما هواش يساوي صفر، يعني مستحيل الواي يساوي ولا واحد من هذول نقدر نتوقع اختيار نوع السكرين. واحد منهم مهم. طيب مين هو المهم؟ الحين هنشوف. طيب هو قال انا بس واحد منهم، طيب مين هو المهم ومين هو اللي مو مهم؟ هذا اذا هذا النقطه الاولى في التاكد من صحه الموديل. هذا الجدول. الجدول الثاني اللي هو سودو ار سكوير. ار سكوير تتذكروا في اللينير ريجريشن في الار سكوير هو كنموذج للتاكد من جوده الريجريشن، هو الار سكوير. هذا نفس الشيء، بس هذا المعنى حقه مختلف. المعنى حقه مختلف. الار سكوير عنده قانون يقول لك the larger the better. طبعا هو من الصفر للواحد، هذا يعني 0.115 قليل. كل الطرق لتحديد السودو ار تعتبر بسيطه قليله، فهو يعني مؤشر ما هواش جيد. لكنه في العموم the greater are the better model. إذا كيف أعرف إنه جيد؟ كل ما اقتربنا إلى الواحد كل ما هذا الموديل كان أصبح إن نسبنا جيد. وهذا اللي تونا شفناه وعرفنا كيف نقرأه. في عندي موقع آخر أبغاكم تشوفوه مع بعض. حنشوفه. هذا هذه بيانات برضو Multinominal Logistic Regression، لكن هذه بيانات عن الناخب الأمريكي. في عندي
الناخب الامريكي في عندي الايج والإديوكيشن واونر ومش عارف ايه والتاكس والانكم، وهو حيختار ايش نوع الجروب اللي حيختاره. هل حيختار هنا البوليتكس 3 كاتيجوريز اللي هو conservatives, labor and liberal democrat. هذه 3 أنواع من الأحزاب السياسية اللي ممكن يختارها الإنسان. الاندبندنت هذا الديبندنت فاريبل اللي هو 3 أنواع conservative, labor and liberal democrat. الاندبندنت فاريبل عندنا التاكس which has 4 order category: strongly, disagree, agree, and strongly agree. وعندنا independent variable آخر اللي هو الانكم. وعندنا independent ثالث اللي هو politics. politics هذا dependent عفوا، هذا dependent. فعندنا 2 independent وعندنا 1 dependent. هذا البوليتكس. حطها مع بعض مالتي ريجريشن مالتي فاريت زي ما شفنا. فتحت الصفحه هذه، حط هنا البوليتكس هو الديبندنت فاريبل، والتاكس حطها هنا لانه كاتيجوريكال، والكوفيريانت حطه هنا لانه سكيل. هذا في عندنا لو هاي ميديوم، فحطها هنا. البارامتر استيميت هذا يعني ما حط شيء جديد، بس حط هذا، اختار اللي احنا اخترناه كروس، وحط هذول ال3 الاشياء اختارها، وكونتينيو طلعت هذه الجودنس اوف فيت للتيبل. ايش تدينا؟ او كاتبه goodness of fit to provide the measure that can be used to associate how well the model fits the data. يعني هذه تعطينا how well the model fit the data، يعني هل الموديل اللي احنا سويناه fit the data well or not. فهذه القيم. في عندنا مؤشرين، واحد اسمه person والثاني اسمه deviance. personal deviance وكلهم كاي سكوير، طبيعتها كاي سكوير لكن اختبارين مختلفين. وهذا السيجنيفيكانس اللي هو البي فاليو. احنا نبغى ما هواش significant، يعني هذا person is a good one for us، هذا deviance is not good for us. ليش؟ لأنه هذا is not significant. إحنا نبغى يقول لك a statistically difference or significant result indicates that the model does not fill the data well. إذا كان significant معنى إنه الموديل ما هوش جيد. فإحنا يهمنا إنه ما يكون significant. طبعاً تقول لي طيب أنا كيف أتعامل مع هذا significant وهذا مو significant، هذا significant وهذا مو significant، أنا أخذ أية منهم. في الغالب هنا نلاحظ إيش بيقول. هنا لاحظ في عبارة these two measures of good efficiency may not always give you the same result. في الغالب ما يدوك the same result، يعني لازم تحس انه في الغالب واحد كده وواحد كده. السؤال اللي انتم تبغوا تعرفوا انا استخدم اي واحد منهم، ببساطه ارجع دائما الى الليتريتشر ريفيو وشوف هم اي منهم بيحطوه في البيبر عندهم. هل بيحطوا بيرسون ولا ديفيانس؟
أو هم ممكن ده أو ده. فإذا كان ممكن ده أو ده فأنت اختار الشيء اللي يدعم فرضيتك ويدعم بحثك بهذه البساطة. إذن أول شيء قبل لا ننقز على النتائج نتأكد على ال goodness of fit for the model. وكيف نعرف نقرأها؟ هذا هو. هذا التيبل الثاني الفاينل. احنا نركز على الفاينل. ايش قلنا الفاينل؟ الفاينل row present information on whether all coefficients اللي احنا تونا تكلمنا عنها. تتذكروا هذا all coefficients. هذه all coefficients. هو بيتكلم عن الفا بيتا 1 بيتا 2 بيتا 3. all coefficients of middle are 0 ولا لا؟ إذا كانت هذا significant بمعنى إنه which means that the fall model statistically significantly predicts the model better than intercept only. طالما هنا significant معناه إنه كل المتغيرات الموجودة عندي أفضل من إني أستخدمها الحالي. خليني أعيد هذه النقطة بشكل أكثر وضوح. أنا بدي أضيف هنا صفحة جديدة. واضحة الصفحة هذه الجديدة؟ واضح واضح. طيب إيش معناه هذا؟ معناه أنا موديل فيت كأنه يقول لي أنت عندك y equal alpha plus beta 1 x1 plus beta 2 x2 plus beta 3 x3. هذا موديل اللي سماه في التيبل فاينل. وفي عنده موديل ثاني سماه انترسبت. ايش هو الانترسبت؟ الانترسبت هو عباره عن موديل ايكوال y ايكوال الفا بس من دون هذه كلها. فبيقول كأنه بيسألني سؤال which one is better than the other؟ هذا ولا هذا؟ وضحت؟ فأنا عندي هنا كأنه هو SPSS أعطاني خيارين. خيار رقم واحد اللي هو هذا رقم واحد، هذا رقم واحد، وهذا رقم اثنين. على أي أساس هختار؟ على أساس هختار قيمة السج اللي هي أكبر من ألفا ولا أقل من ألفا. إذا كانت سج للفاينل أقل من ألفا فحيكون هذا الموديل is better than this one. وكأنه هذا H1 وهذا H0. فلما تكون السيجنال P value أقل من ألفا كأنها تدعم إيش؟ ال H1 وتقول لك الموديل هذا أحسن من الموديل هذا. وضحت هذه النقطة؟ هذه كيف نعرفها؟ زي ما قلنا نعرفها من خلال قراءتنا للجدول هذا. قراءتنا للجدول هذا اللي هو الموديل فيت. فإذا كانت البي فاليو حقت الفاينل less than alpha which means هذا هو ايش ماذا تعني؟ The fall model is statistically significant predict the dependent variable better than the intercept only. better than alpha لحالها.
ايش هو الانترسبت؟ الانترسبت هو هذا الفا. better than the intercept only، احسن من انه الفا لحالها. هذا المقصود بالجدول وكيفيه قراءته. اوكي. السودوريم هذا السودوري ار زي ما تكلمنا عنه، اللي هو الار سكوير. الار سكوير زي ما قلنا كل ما كانت قريبة من الواحد كل ما كانت أفضل. بدي أشوف فين they calculated in showing a table. هذا هو. هو يقول لك ما هو نفس الأسلوب المعنى، لكنه يرجع يقول لك the greater the better. The greater the better. نيجي هنا likelihood. الحين أنا عندي الانكم as dependent variable independent variable والtax as independent variable. أنا عندي هذول الاثنين كلهم independent variable. مين هو اللي هو ايش جاوب لنا على السؤال؟ السؤال قال هذا افضل من هذا الحال، لكن ما قال هل هذا وهذا وهذا كلهم مع بعض ولا واحد منهم لازم يخرج. هو قال وجودهم افضل من عدم وجودهم. طيب تحديدا وجود مين مهم ووجود مين غير مهم؟ مين يجاوبنا على السؤال هذا؟ يجاوبنا على السؤال هذا هو الجدول هذا اللي هو likelihood ratio test. هنا حط لنا الانكم، وبلاحظ الانترسبت اللي هو الفا، هذا x1 وهذا x2. فنبغى نشوف مين اللي هو وجوده مهم. كيف نعرفه؟ هنا. فيقول لنا الانكم is not significant، يعني وجوده غير مهم. لكن التاكس significant فوجوده مهم. شوف خلينا نقراها. يقول لك in this table shows that the independent variable are statistically significant. Okay, you can see that income was not statistically significant. On the other hand, tax too high is significant, statistically significant. There is not usually an n-intercept. خلاص بدال في واحد منهم significant، الانترسبت هذا ما له قيمة. Okay. This table mostly useful for a nominal independent variable because it's the only table that consider the overall effect of nominal variable, unlike a parameter estimator. غير هذاك أفضل منه. هذا البارامترز اللي احنا شفناه تونا تكلمنا عنه، عن الانكم وعن التاكس. هذا الليبرال والكونسرفاتيف مقارنة ب ليبر. الليبر هو لاحظوا هو لأن هناك ما حددوا وبالتالي أخذ أقل قيمة اللي هي ليبر 3 1 و2 وهذه أقل قيمة، أخذ رقم 3 كريفرنس جروب. وضحت؟ هذه كيف نقرأ multivariate logistic regression. هذا في أي سؤال؟ أنا إذا أنتم عارفين it's not easy and it's not
لكن هذا هو المالتي نومينال لوجيستيك ريجريشن. اوكي، الله يجزاك خير. في اي سؤال شباب؟ ممتاز دكتور. الموقعين هذه يا ريت ترسل لنا هي اللي تشرح بالتفصيل الاس بي اس اس. انا حطيتها هنا. انا هرسل لكم هي. انا حطيتها انا هنا هذه الموقعين. حطيت لكم هي كده و هرسل لكم هي تقدروا توصلوا لها بسرعه. بس الله يجزاك خير. اوكي. ف طيب تبون نسوي الاختبار هذا الثاني. هذا الملف هنا عندنا بيانات لكم طالب. ايضا ل 200 طالب. الجندر والسوشيال ايكونوميك ستاتس ونوع المدارس. في عندنا public ولا private، المدرسه public ولا private. وعندنا نوع البروجرام general academic education. ثانويه كانك تقول ثانويه عامه، ثانويه تجاريه او مهنيه، وثانويه علمي اكاديميك مش عارف. وعندنا الريدنج سكور والرايتنج سكور والماث سكور والساينس سكور والسوشيال ستادي سكور والانر اللي هو الانجليش. فهذا ايضا موديل ممكن إذا حبيته. أنا أرجع أقول لكم أنا أعتذر لأنه ما في بيانات صحية. أنا كان نفسي إن أجيب بيانات صحية، لكن للأسف الشديد أنا ما وجدت بيانات صحية. لكن hopefully إنه هذا understood بالنسبة لكم. Any question؟ تبغون نساوي الاس بي اس اس المثال الثاني ولا لا؟ والله بكيفك دكتور، انا اشوف يعني عادي. ها شباب، ممكن نسويه بسرعه دكتور. نعم ممكن نسويه بسرعه. طيب خلينا نحط مع بعض موديل. خلينا نحط مع بعض موديل عشان نشتغلوا مع بعض. ايش الموديل؟ الموديل الموديل اللي هو y equal alpha plus beta 1 x1 plus beta 2 x2 plus dot. طيب ايش هي الواي؟ الواي هي type of school or type of program. هل هو academic general ولا vocation؟ هل الطالب حيروح للثانوية علمي
أو عام أو تجاري. طيب نبغى نتوقع هذا الشيء بناء على ايش؟ احنا عندنا درجات، عندنا درجته في، خلنا نشوف، reading score، writing score، math score، وعندنا gender، وعندنا الدخل. طيب إذن احنا عندنا social status level اللي هو low medium high، وعندنا writing score، reading score، وعندنا math score، وعندنا gender. يعني ايش رايكم؟ بس يكفي هذا. هل هذه الاربعه المتغيرات الاندبندنت فاريبلز كافيه اننا تعطينا توقع الى اي موديل من هذه البرامج ممكن يروحها الطالب؟ طبعا السؤال رقم 1، ايش هو اللي حنعتمده بيس لاين كاتيجوري هنا في الواي؟ غالبا قلنا انه هو ايش؟ الناتشرال 1. دائما الناتشرال 1 هو ايش؟ جنرال بروجرام. هو عندنا هذه 3 بروجرامز: جنرال، اكاديميك بروجرام، وفوكيشنال بروجرام. فغالبا هو الاساس الجنرال اللي بتاع كله. التخصص هو النادر. احنا نقول اكاديميك مقارنه بالجنرال، فوكيشن مقارنه بالجنرال. فهذا المنطق اللي احنا ممكن نعتمد عليه. فنقول هذا حنعتمد البيس لاين حقنا، و البيس جروب حقنا هنا اللي هو ايش؟ فيميل. وحنشتغل حنشوف الجنرال. هو بس اهم شيء نشوف الجنرال سكور حقه كم السكور حقه، حنشوفه مع بعض. وحنشوف الموديل هذا مع بعض، حنساويه نشوفه مع بعض. طيب this is the data. خلنا اجيب لكم الداتا. this is the data. هذا البروجرام الجنرال رقم 1، لأن الجنرال هو الأساس، وهذا الأكاديميك والفوكيشن. أوكي؟ و0 ميل وال1 فيميل. رايت؟ فنجي analyze regression multinomial. هذا البروجرام هو الديبندنت فاريبل، والكاتيجوري حقنا قلنا من هو ايش؟ رقم 1. خلاص. الفاكتورز قلنا هنا نحط مين؟ نحط النومينال والاوردينال داتا. النومينال اللي هو الجندر هنا، ومين كمان؟ الستاتس، سوشيال ايكونوميك ستاتس نحطهم هنا. الكونتينيوس نحطه هنا، نقول الريدنج هنا، الرايتنج هنا، الماث هنا، وممكن نحط ساينس سكور، ساينس والعلوم. اصبحت كل هذه الرياضيات الرياضيات والعلوم والريدنج والرايتنج. احنا نبغى هذا والكلاس والسيلف بروبابيلتي، يعني هذه اللي نبغاها. الاوبشنز ما نبغى شيء، ونقول له اوكي. فين الريزلت؟ هذه الريزلت. انا اوريكم الريزلت. هذا الريزلت. لاحظ هذا هو كم طالب عندنا في الجنرال؟ 45 طالب، في الاكاديميك 105 طالب، في الفوكيشن 50 طالب،
كم طالبة عندنا؟ 31 طالب، 109 طالبة. السوشيال ايكونوميك ستاتس لو 47، ميديوم 95، هاي 85 أو 58، 200 طالب. نجي الموديل هنا اللي هو مقارنة، هل ألفا لحالها ولا ألفا مع المتغيرات أفضل؟ الموديل يقول لنا لا، ألفا مع المتغيرات أفضل. أوكي تمام. طيب هل الموديل جيد؟ fits well؟ yes. كلها هنا لاحظوا كلها greater than 0.05، فكلها أعطتنا نتائج إنه الموديل is good. طيب R square يعني قلنا the greater the better، the closer to 1 the better. برضو هذا يعتبر اوكي. اللايكليهود تيست هنا مين الريدنج؟ هل الريدنج وجوده جيد؟ يقول لنا لا، الريدنج لانه ما هو significant فوجوده مو جيد. طيب الرايتنج اوكي؟ لا، لانه اكبر من 0.05. الماث سكور is good؟ yes. الساينس is good؟ yes. الجندر is good؟ no. السوشيال ايكونوميك ستاتس is good؟ على الحافة still no. فإذا أنا الموديل حقي أفضل شيء حيكون مين موجود عندي؟ الجندر والماث والساينس، الباقي ممكن ألغيها. خلينا نحفظ هذا. إذا خلينا نرجع الآن ونلغي النتائج هذه. إذن يقول الموديل هذا يقول ترى الريدنج is not good والرايتنج is not good والجندر is not good. صح؟ في شيء ثاني not good؟ reading, writing, gender are not good. نبغى نشيلهم من الموديل. هنروح نشيلهم من الموديل. هذا الموديل هنرجع ثاني مرة نسوي analyze general عفوا regression multinomial. هنشيل الجندر نقول له اطلع برا، ونشيل الريدنج ونشيل الرايتنج، فصار الموديل بالشكل هذا ونقول له اوكي. ايش دكتور مو المفروض نشيلها واحدة واحدة؟ لا هو قال هذه الثلاثة، قال وجودهم في الموديل الثلاثة هذول ما لهم قيمة. خلينا نشيلهم مع بعض ونشوف ايش حيصير في الموديل. لا زالت النتيجة ممتازة، انه وجود متغيرات احسن من لا وجود. هنا برضو الجودنس اعطانا هذا اوكي، هذا از نوت اوكي. لاحظ هنا ايش؟ اتغيرت القيم، قلت. شوف الار سكوير هنا 0.29، هنا الار سكوير 0.335، هنا احسن، وهنا بيرسون كان افضل من هناك. فنرجع هنا ايش بيحلك؟ فهذا الار لاحظوا هنا الماث is okay، الساينس is still okay، الستاتس is okay، كلها significant، فوجودها اصبح كله significant. وهذه قراءتها زي ما قلت لكم نعرفها احنا هنا. هذا academic relative to the general. اي درجه في الماث ترتفع، حترتفع نسبه الطالب انه يختار الاكاديميك
على الجنرال، وهذا شيء منطقي، لأنه كل ما زادت الدرجات في الرياضيات كل ما حيروح للأكاديميك أفضل. للساينس لا، بالعكس، كل ما زادت درجته في الساينس احتمالية إنه يختار الأكاديميك تقل. أوكي؟ السوشيال ايكونوميك ستاتس كل ما ارتفع من مستوى إلى مستوى، هنا المستويات حقته بتنخفض، بتنخفض، ما يبغوا يروحوا الأكاديميك. كل ما يتغير مستوى السوشيال حقه يتغير. السوشيال ستاتس ايكونوميك هو الأساسي الثلاثة، اللي هو الهاي، هذا لو ميديوم هذا الهاي. فكل ما مقارنة اللو انكم مع الهاي انكم يقل. وارجع اقول هذا منطقي، لأن الأكاديميك مور اكسبنسيف، فكل ما قل المستوى الاقتصادي احتمالية انه يروح أكاديميك تقل، وهكذا. هذه القراءة حقته. اوكي، هذه طبعا عشان السكور عندنا هو اللي سبب لنا مشكلة في هذه السكور، لأنه هذه السكور ساينس سكورز والماث سكورز والهذا، يعني هنا بياناتها ما هياش دقيقة. اوكي، هذا بالنسبة للمثال. Any question؟ شكرا دكتور. يعطيك العافية، شكرا. طيب احنا حنروح الموضوع الثاني اللي هو Conditional Logistic Regression. هذا Conditional Logistic Regression إيش هو Conditional Logistic Regression؟ خليني تتذكروا Logistic Regression Logistic Regression عبارة عن إيش؟ قلنا في عندنا x1 x2 x3 xn used to predict y, and y is either 0 or 1, يعني two choices. وغالبا يكون عندي subject 1 subject 2 subject 3 subject n. هذه خلينا نخليها m وهذه n. كل مريض عندنا درجات هنا، وعندنا هنا قيمة.
محددة إلين آخر قيمة بالشكل هذا. هذه البيانات حقتنا في اللوجيستيك ريجريشن. والسبجكت الأول والسبجكت الثاني والثالث والرابع ما في علاقة بيناتهم. هذول السبجكتس ما في علاقة بيناتهم. عشان كده نسميه لوجيستيك ريجريشن. وتونا أخذنا إذا زادت هنا حالة ثالثة سميناه multinomial regression. ايش ال conditional logistic regression؟ conditional logistic regression الاختلاف فين؟ الاختلاف هنا. الconditional logistic regression كل two subjects مع بعض. هذا رقم واحد. بمعنى انه البيانات حقتنا حتكون عبارة عن ايش؟ ازواج، ما هم افراد زي اللوجيستيك. اللوجيستيك البيانات حقتنا عبارة عن افراد 30 فرد كل واحد لحاله. هنا اذا كان عندي 30 فرد هي اذا عبارة عن 15 زوج. لازم تكون البيانات حقتي عبارة عن ازواج. الازواج تختلف، ممكن تكون 1 to 1 or 1 to m. يعني ايش ازواج 1 to 1؟ 1 to 1 الازواج هنا في الكونديشنال ريجريشن لوجيستيك ريجريشن يقول انه الازواج هذول واحد منهم نسميه كيس ونعطي له غالبا، الله يظهر نسيت يا انه 1 أو 0. والله اعتقد انه حنشوف. اعتقد انه والله ما ناسي، اعتقد انه 0. واحد نسميه كيس والثاني نسميه ايش؟ كنترول. ايش الفرق بين الكيس والكنترول؟ الكيس دائما الواي حقته تساوي قيمة، والكنترول قيمة أخرى. يعني الكيس قيمة الواي حقته تختلف عن قيمة الكنترول في الواي. هذا الشرط. إذا الكونديشنال ريجريشن لوجيستيك ريجريشن لسه سميناه كونديشنال لأنه في شروط. الشرط رقم 1 إنه البيانات حقته تتعامل مع أزواج، كل 2 مع بعض. هذا الحد الأدنى. ممكن يكونوا كل 3 مع بعض، ممكن يكونوا كل 4 مع بعض. هذا الشرط رقم 1. الشرط رقم 2 إنه الكيس إذا كان عندي 1 كيس و 1 كنترول هذا يسموه خلينا نفتح صفحة جديدة. one case and one control يسموه one to one match design. match design. one case one control. إذا كان عندي one case and two control يسموه 1 to 2. فالتو هذه ممكن تصير
3 4 whatever، عدد زي ما تبغى، عدد معين. لكن غالبا احنا نتعامل مع مين؟ مع 1 to 1. هذا 1 case 1 control. ايش الشرط الثاني؟ انه قيمه y هنا y للكيس لا تساوي y في الكنترول. اذا كان هذا عايش هذا يكون ميت. اذا كان هذا cured هذا is not cured، او العكس، لانه هذا كنترول هذا cured هذا is not cured. اوكي، هذا الكونديشنال. اذا هنا اصبح عندنا الفرق هنا بين اللوجيستيك العادي والكونديشنال لوجيستيك. أنا أكرر، عندي داتا عبارة عن ماتش بيرد، عبارة عن أزواج مرتبطة مع بعضها البعض، والشرط الثاني قيم الواي تختلف. هذه مهمة. وضحت؟ هذه مهمة. هذه الكونديشنال لوجيستيك ريجريشن. الفائده من استخدام الكونديشنال لوجيستيك ريجريشن زي ما انتم شايفين هنا، كونه يحط كل اثنين مع بعض، كل ثلاثه مع بعض، يساوي زي ما يقولوا control for confounding variable. ليش جمع اثنين مع بعض هذولي؟ عشان يضمن تشابههم. مثلا جمع رجل مع امرأة، مع رجل مع رجل، امرأة مع امرأة، فئة عمرية مع بعض، بس واحد مصاب واحد مو مصاب، واحد تعافى واحد ما تعافى. هذا الوايز حقتها. لكن هنا بيجمع أشياء مع بعض عشان يسيطر على تأثير بعض المتغيرات في التنبؤ. فهذا هو المقصود بالكونديشنال. ببساطة ما هو المقصود بكونديشنال لوجيستيك ريجريشن؟ هو في عنده تشابه بأنه قيمتين فقط بالنسبة للواي. فأنا عندي قيمتين للواي. شو قال لك؟ فعندي قيمتين للواي، what's wrong؟ we have two values here. هذا التشابه بين conditional وما الاختلاف؟ يكون عندي هنا matched pair و different values for case and control. اوكي، هذا بشكل سريع. الآن نشوف بشكل متعمق. هنا preliminary information. إذا كان أنا عندي if a matching is used design، لاحظ إن الآن هنا بنساوي matching اللي هو نجمع الاثنين المتشابهين. design to trim it to give a more one member match to pair and placebo is given to another. يعني واحد أعطينا له treatment والثاني ما أعطينا له treatment. هذا الماتشنج ديزاين اللي احنا نساويه. واحد هم نسوي ماتشنج على ايش؟ غالبا احنا نسوي ماتشنج زي ما انتم عارفين على الجندر او الايج، الفئات العمريه او الجنس.
فنبغى نشوف نسيطر هل في، عشان لا يجي واحد يقول لا ترى اختلاف الجنس واختلاف الفئه العمريه، اوكي انا حسيطر عليهم وهجيب لك ناس متشابهين في الجنس او متشابهين في هذا، واحد اعطي له تريتمنت another one اللي هو بليسيبو. اوكي. واحد اسمه كيس والثاني كنترول، فغالبا يسموها كيس كنترول studies, which is a particular outcome is matched to a control without outcome of interest, and an extension to the possible relationship of to an exposure is associated respectively. هنا زي ما قلنا الكنترول غالبا matched with mean with the without income، يعني ما لهش علاج، لانه انا ما اديته علاج فبالتالي ما حتطلع النتيجه متشابهه. فغالبا الكيس هو اللي ياخذ العلاج والكنترول هو اللي ياخذ البليسيبو. فطبعا الكنترول عشان ناخذ البليسيبو فما حيكون عندنا الاوت كم اللي احنا نبغاه. This type of study هو اللي احنا بنسميه conditional logistic regression. Individually matched case study design are frequently in the public health. عادة زي ما انتم عارفين هذا موجود في الطب، لانهم يحاولوا يستخدموا الفئات العمرية والجنس بشكل مختلف. Conditional logistic regression is a special type of logistics. شفنا ما المقصود بهذا الكلام. هذاك كان ما ياخذ في الحسبان زي ما قلنا بيانات زوجيه، ياخذ في الحسبان بيانات فرديه. هذا لا، هذا ياخذ بيانات conditional، هو سبيشال كيس. اذا كانت البيانات الاشخاص مرتبطين مع بعض اذا نستخدم conditional logistic regression. له اسماء زي هذاك، ففي من يسميه conditional logic، وفي من يسميه fixed effect logic model. هذه أسماء متداولة مترادفة ل conditional logistic regression. Conditional logistic regression أيضا used when the dependent variable is binary. طبعا زي ما تونا شفنا 0 1، الواي حقته 0 1 زي اللوجيستيك، ما هوش أكثر. The dependent variable can be nominal, ordinal or continuous. بس طبعا لازم تكون على two levels. هذا independent variable. The independent variable must change. هنا في غلط. هنا في غلط. اوكي. ليش علق هذا الموضوع يستقبل؟ هنا independent variable، أنا مو dependent، هنا independent variable. Independent variable هنا binary. Independent variable can be nominal, ordinal or continuous. الأكسس هذه ممكن تكون أي من ثلاثة الأنواع هذه. Conditional regression, logistic regression are designed for situation when one or more cases which are which show response to the interest are matched with one or more controls who do not show the response. اللي هو زي ما قلنا هنا واحد كيس اعطينا له العلاج والثاني ما اعطينا له العلاج. هذا المقصود ب logistic regression. المقصود بالlogistic regression.
الجهاز حقي علق، ما هو راضي يستقبل تاتش. خليني انا اسوي له ريستارت. ها طيب ماشي ما هو راضي يقبل لي تاتش. ماشي. لحظه شوي بس اسوي ستارت.